أهلا بكم شباب جميعا. يا رب تكونوا بخير يا رب. النهاردة هنتكلم عن حاجة مهمة جدا في مجالنا، اللي هي الشركة نفسها اللي احنا شغالين فيها. ناس كتير بتسأل من فترة وكنت بجاوب جوابات مختصرة، يعني إن الموضوع طويل مش قصير. ناس بتسأل عن الفايدة اللي بياخدها المكتب، وازاي بتحاسب في البي اس بي، ازاي بيحاسبني الطيران والبتاع. هنتكلم الحاجة الصح ان شاء الله. النهاردة هنعرف ازاي بنتحاسب، هنعرف ازاي بنحاسب الطيران، هنعرف فايدتنا بالظبط ايه. بس مش كل حاجة هتبقى في حاجات ناقصة، سامحوني. انا على قد خبرتي في الحتة دي الحمد لله. اماديوس سيبر السيستم عامة اللي شغالين عليه تيكتنج الحمد لله، فنادق الحمد لله برضو، يعني ايه، مش هخليكم تحتاجوا حاجة فيه. بس الحاجات دي ما تخصناش احنا كموظفين، بس مش مشكلة ناخد خلفية عنها. تمام، بس ده مش شغلنا. فده من واقع خبرتي، بواقع اسئلتي مع الناس، لان انا واحد من الناس كنت عايز افتح شركة سياحة اصلا. كنت عايز اعرف ازاي الطيران بيعاملنا، بيحاسبنا، بيخصم ازاي، بيحاسب ازاي الطيران المدني، ايه فايدته معانا بالظبط. يعني ده بس مجرد ترخيص، ولا هو بيعاملنا بعد كده، ولا احنا بنتعامل مع الطيران دايركت، ولا. فالموضوع طويل مش قصير، في كذا نقطة مهمين، في كذا نقطة لازم. هي أساس الشغلانة، يعني أساس الشركة، مش الشغلانة بتاعتنا غير إحنا. مجال، يعني إحنا كموظفين سياحة ملناش دخل خالص بالديبارتمنت التاني بتاع اللي هو المحاسبة والإدارة والكلام ده. إحنا موظفين حجز، تمام، بيجي العميل نخدمه. بس الإدارة نفسها أو الحسابات نفسها بعد كده في محاسب سياحة هو اللي مختص بالحاجات دي. تمام، فده شغل. يعني لو تعرف محاسب سياحة يفيدك أكتر مني برضه، لأنه ده من واقع أسئلتي. زي ما بقول لكم، يعني أنا مدير فرع أصلا من أفرع الشركة الحمد لله. فبيجيني هنا مسؤولين طيران، محاسبين الطيران، بيجيني مثلا مدير مسؤول مبيعات بتاعنا مع الطيران. فبيجيني يعني إيه، بيجيني الفرع وبتاعه، بيحكي معاه وبتكلم معاه وبيتكلم معايا. فهقول لكم حاجات من واقع الكلام اللي اتكلمت معاهم. تمام، واقع معرفتي ازاي ان احنا بناخد بروفيت بنفيتس من الطيران، فايده من الطيران، او نستفاد ازاي من الطيران نفسه. بغض النظر عن انك انت بتاخد لك 50 60 جنيه او ما يعادل مثلا دولار ولا 2 دولار مثلا من العميل. تمام، او 3 4 دولار من العميل فايده، على حسب دولتك طبعا والكوميشن، او حسب شركتك والكوميشن بتاعها. ايا كان، ده مش فايدتك بس من السياحه او من شركه السياحه عامه. في فوائد كتير تانية ممكن تاخدها. تمام، فهنبدا نعرف ايه الشروط بتاعت التراخيص عامة. بس قبل ما ابدا، انا جايب لكم شروط النهارده، شروط الكويت عامة، ان انا موجود في الكويت، ده اللي عرفت اوصل له بالظبط. بس الشروط بتختلف من دولة لدولة، كفتح شركة او مزاولة مهنة او عايز افتح شركة سياحة. الشروط بتختلف من دولة لدولة، بس نسبة 90% او 99% لازم يكون عندك ترخيص طيران مدني وتكون مشترك في البي اس بي. تمام، الطيران المدني هو اللي بيديك ترخيص عشان تشتغل، والطيران المدني هو اللي بيتابعك بعد كده، والبي اس بي هو اللي بينزل لك عليه لو في ديبت عندك، لو تصدر تذكره، لو تذكره اتلغت لك بتتابع حسابك عن طريق حساب شركتك عن طريق البي اس بي ده. تمام، فدول ما بيختلفوش عليهم، انك لازم تكون مشترك فيهم، ولازم لو في تامين مطلوب منك تامين بتعمله. بعد التامين تقريبا الايزي باي ما بقاش مطلوب تامين على ما اعتقد. بس المهم حاليا احنا واحده واحده هنوصل لكل حاجه ان شاء الله. بدايه الترخيص معظمها يعني في مصر برضو في نقط، يعني مثلا زي اول نقطة، معظمها متشابه في كل الدول، بس نقط ثابتة. وهقول لكم النقط الثابتة ايه، واللي مش ثابتة مش هعلق عليها اصلا. تمام، شروط الحصول على ترخيص خاص لمزاولة اعمال السياحة والسفر. قلنا لكل دولة شروطها. طيب في الكويت ايه المطلوب؟ مكان مزاولة النشاط ان يكون في مبنى مرخص لمزاولة الانشطة التجارية. تمام، ده شرط خاص في الكويت هنا، ان يكون المكان اللي موجود فيه يكون مرخص لمشاولة اي نشاط تجاري بعيد عن السياحه. بس انت عايز ترخص اي مكتب كده، يعني الشرط ده ممكن تلاقيه عندهم هنا في كل اي انشطه. حتى لو حد عايز يفتح محل احذيه مثلا، عايز يفتح صيدليه، هيقولوا له لو عايز تفتح يبقى تفتح في مكان مرخص لمزاوله انشطه تجاريه، يعني في مجمع يعني، او 50 60 محل جنبك تجاري كله. بس دي مش اساسيه معانا، فككم منها، دي في الكويت طالبينها. هنا دي ممكن تكون نقطة من النقط اللي موجودة في مصر برضو. في مصر تقريبا ما يعادل من 35 ل 40 متر مربع، أو 45 متر مربع الفرع الرئيسي. بس خلينا نقول النقطة الأول، أن لا تقل مساحة المكتب عن 32 متر مربع. حط لي شروط أهو، شرط مساحة المكتب تكون حاجة حلوة كده، حاجة إيه، واسعة شوية. تمام، 32 متر مربع في مصر من 35 ل 40. ودي محددها الطيران يعني بيحددها الطيران المدني
وبيديها لكل دوله، وكل دوله بتعرف في محلات في مثلا زي ايطاليا في محلات فيها 2 في 2، في محلات 4 في 4 مثلا، ما يطلعش 16 15 16 متر. في دول مثلا المحلات بتاعتها اصلا ما تتعداش. فالطيران المدني تقريبا بيديله على حسب الدوله بتاعته اكبر مساحه عنده ايه، 50 متر مثلا. لا يا عم، ده انا عايز منك 30 متر بس. ماشي اوكي، اديني شرط 30 متر، لو جه 40 50 مش مشكله. بس ما علينا، مساحه، شرط المساحه ده هتلاقيه متوفر في كل الدول. أن يكون المكتب على مستوى واحد أو أكثر وبواجهة زجاجية في الدور الأرضي والميزانين، ده شرط الدولة هنا. أن يكون المدخل زجاجيا في الأدوار العليا، ده شرط الدولة ملناش دخل بيه. أن لا تقل مساحة المكتب، مكتب السفر والسياحة، عن 4 أمتار في مبنى الركاب، ده خاص بمبنى الركاب. تمام. في كل دولة برضه هيقول لك إيه الشروط بتاعته لو عايز تعمل في مبنى الركاب اللي هو في المطار، يعني إيه الشروط بتاعته. أن تكون تجهيزات المكتب لمزاولة النشاط متناسبة مع نوع النشاط، بما في ذلك وسائل الاتصال المناسبة، طبعا الكمبيوتر بتاعك والسيستم وكده يعني. في شروط جاية دي المهمة، مهمة طبعا يعني. ده أول حاجة، أن يقتصر عمل المكتب على مزاولة النشاط المرخص له فقط. ما تنش... ما مش يعني، في مصر في فئات ألف وب وج، هنا في الكويت ده سياحة كاملة، بيدفع مبلغ وقدره هنا تأمين عشان يفتح يعني. مبلغ مقدر يعني 500، يعني 500 ألف دينار، عشان سوري 50 ألف دينار عشان يفتح فرع هنا. تمام. عشان ياخد فرع من شركة رئيسية أصلا اللي هو بتاعته، يعني الفرع اللي أنا فيها حاليا ده دافع له 50 ألف دينار تأمين في الإياتا، ده من قبل ما يكون البي اس بي. المهم، اتنين، اشتراطات خاصة بمكتب السياحة والسفر. أن يكون مكتب السياحة والسفر معتمد من الاتحاد الدولي للنقل الجوي، الإياتا. طبعا انت بتجيب لهم كتاب او خطاب، او بتروح الطيران المدني تقول لهم انا عايز ارخص محل، وبيقعدوا معاك. طب ايه عقودك، ايه ورقك، على حسب بلدك برضو المحل بتاعك فين. هيروحوا يعملوا طبعا هيروحوا يفتشوا عليك، يشوفوا المحل مقاسه ودنيته وتفاصيله. اوكي، بيدوك الموافقه. الموافقه دي بتاخدها وتطلع بيها على على البلديه، على يعني اسمها هنا في الكويت اسمها بلديه، عندنا في مصر اسمها مجلس مدينه. تمام. ممكن تكون تختلف، بس المهم الهيئه الخاصه بترخيص المحلات في مدينتك، في القريه اللي انت فيها، في المكان اللي انت فيه. ليبيا، مغرب، بتاع كل دولة على حسب. يعني في السعودية ودول الخليج على ما أعتقد كلها اسمها البلدية، يعني اللي هو إيه، الخاصة بشؤون التراخيص عامة يعني. في بعد كده وزارة التجارة والصناعة برضو خاصة بتراخيص. فكل واحد، كل بلد وليها أيا كان. فأنت بتجيب كتاب من الطيران المدني يثبت إنك أنت تقدر تشتغل أو معتمد بالنسبة لهم أو كده، وبتشوف إيه الشروط بتاعة الطيران المدني عندك. مطلوب منك يكون عندك البي اس بي موجود مطلوب منك تأمين بتدفعه، مطلوب منك مصاريف بتدفعها. تمام كده. حلو. بيقول لك معتمد، أن يكون مكتب السفر معتمد من الاتحاد الدولي للنقل الجوي الإياتا، ومنظما لنظام التسوية المالية بي اس بي، أو أي نظام بديل يقرها الاتحاد الدولي للنقل الجوي وتعتمد الإدارة المدنية. هو البي اس بي بس، ما فيش غيره. وفي حالة توقف المكتب عن انضمامه لنظام البي اس بي أو إلغائه اعتمادا من الاتحاد الدولي للنقل الجوي، تعتبر موافقة الإدارة العامة للطيران المدني على إصدار الترخيص لاغية ما لم يعد المكتب ما لم يعدل المكتب وضعه ويعود النظام من فترة لا تتجاوز 3 أشهر من تاريخ التوقف أو الإلغاء. يعني ممكن عمل خطأ الشركة أو عليها ديون أو بيكفلها له البي اس بي، الإياتا نفسها بتكفلها له عن طريق البي اس بي. ما بيقدرش يصدر، ما بيقدرش يعمل حاجة. تمام. وبعد كده بناء عليه الدوله بتكفل لك، يعني الطيران المدني هنا اللي في الدوله بيكفله لك انت خلاص. ما فيش شغل معاك هخلي شركتك فاتحه ليه، اعملها وهميه وتضحك على الناس مثلا. لا، بيكفل لك الشركه خالص، والمحل بتاعك لو ما عدلتش وضعك في خلال 3 شهور. يحق للاداره العامه للطيران المدني بعد انقضاء هذه المده ان تطلب الغاء ترخيص المكتب من وزاره التجاره والصناعه. هنا وزاره التجاره والصناعه هي اللي بتعمل لي الترخيص بتاعنا. تمام. بعد كده ان يكون جميع العاملين، شوف النقطه دي مهمه وهتلاقيها في كل دول العالم، مش هتلاقيها في دوله معينه. أن يكون جميع العاملين في حيز ومبيعات تذاكر السفر حاصلين على شهادة تفيد باجتيازهم دورة تدريبية واحدة على الأقل. يعني البيزك بتاعنا اللي احنا بناخده حاليا في أماديوس، الأساسي، دورة تدريبية في الأساسي على الأقل، في مجال حجز التذاكر وإصدار تذاكر الحجز وإصدار تذاكر السفر. يعني لازم يكون الموظفين اللي هيشتغلوا معاك يكونوا واخدين كورسات بمعنى صح، حائزين على شهادة خبرة من أحد مكاتب السفر أو شركة طيران تفيد بالعمل في هذا المجال لمدة 2 سنين على الأقل. ده يعني إيه بقى، بيقول لك هو طبعا ما أنا لسه الناس لسه هتشتغل. معنى كده ما يقدروش يشتغلوا في السياحة؟ لا، يقدروا، بس هيشتغلوا في شركة فاتحة بقالها 2 3 سنة. بس مش هيقدر صاحب الشركة ياخد ورقهم ويروح يقدم بيه لو أنا لسه مثلا مبتدئ،
ما اشتغلتش في شركات، لا ما اخدش الورق ده. الشركه اللي هتتفتح يكون فيها ناس خبره. هنا في الكويت سنتين، ممكن في دول تانية خمسة، ممكن في دول ثلاثة. ممكن تستغنى في دول تستغنى عن الحتة دي، بس على الأقل عندهم شهادة تدريب للكرسي، تدرب على الكرسي على الأقل. تمام. هنا أن يكون المدير المسؤول حاصلا على شهادة تدريب متقدمة في مجال الحجز، دي نفسها هي في مصر، في شروط مصر هي دي. وإصدار تذاكر السفر بالإضافة إلى شهادة خبرة من أحد مكاتب السفر والسياحة أو شركة طيران تفيد العمل في هذا المجال لمدة 5 سنوات. المدير غير ده مديرك، ده اللي هيبقى فاهم أكتر منك، ده اللي هيبقى شايل الشركة بمعنى أصح. فلازم يكون خبرة 5 سنين على الأقل في المجال، عشان المنظمة تضمن إنك أنت مش تنصب عليها، يعني الطيران المدني أو البي اس بي أو الاتحاد النقل، اتحاد الطيران المدني او ايا، الهيئات دي كلها تضمن انك انت مش واخده كشهرين ثلاثه تنصب على حد او تاخد تذاكر وتمشي. لا، ده انت عايز، انت من واقع خبرتك وواقع مجالك عايز تفتح محل، عايز تفتح سفريات كده يعني. تمام. طب بالنسبه لشهاده الخبره سواء المدير او سواء الموظفين، يجب توثيقها من احد المعاهد المعتمده من اتحاد النقل الدولي للنقل الجوي، ويضمن قائمه اسماء المعاهد المعتمده من الإياتا الصادره عن الاداره للطيران العام. في قائمه كده مكتوب فيها المعاهد، طبعا عندهم هم هنا في الكويت. المهم ان يكون متوثقه في اي مكان، ما اعرفش توثقها ازاي، بس تحتاج توثيق. تحصل الاداره العامه، ده برضه بياخد منك مبلغ 300 دينار كويتي نظير الكشف والتفتيش عند تقديم طلب الموافقه على اصدار التراخيص او تجديده وادخال اي تعديلات عليه. ده مجرد انك انت، ده كشف لما يجوا تجيب الموافقه من الطيران المدني، وبعد كده بتروح لهم من البي اس بي والكلام ده، موافقه تراخيص، وبيطلعوا يكشفوا عليك، او لما تروح تقدم، سوري، لما تروح تقدم في الطيران المدني بيطلعوا يكشفوا على المكان اللي انت فيه وتراخيصه ايه، لانك انت الاول قبل الطيران المدني بتكون مترخص من البلديه، مترخص من وزاره الصناعه، مترخص كمحل تجاري عامه كنشاط، وهتعملوا شركه سياحه. وبعدين بتكمل مع الطيران المدني. تمام. طبعا بياخد منك مبلغ كشف، بيجي تمت الحكايه بياخد منك ال 300 درهم، ما بيرجعهاش المبلغ اللي هياخده منك. لا ما تمتش او ليك في غير مطابق للمواصفات، او مش هيتم فتح الشركه، ما بياخدهاش منك، بيرجعها لك تاني. تمام. اهو في حال كان مكان مزاولة النشاط غير مناسب وغير مستوفر الشروط، يلغى طلب الكشف والتفتيش المقدم، وعلى صاحب الطلب التقدم بطلب جديد، ويحصل الرسم المذكور عليها على كل طلب جديد للكشف والتفتيش. تمام. 3. تمنح الإدارة العامة للطيران المدني بعد الكشف الاستيفاء الشروط اللازمة لترخيص موافقتها على مزاولة النشاط المطلوب لمدة 3 سنوات للشركات و5 سنوات للمؤسسات. ده بيديك موافقة بكم سنة بعد كده، ب3 ب5 براحتك. تمام. بتتجدد انت كل ما يخلص طالما انت ما عندكش مشاكل. 4. يعتبر الترخيص في حكم الملغي تلقائيا بعد انقضاء مدة سريانه وعدم تجديده. لو ما جددتوش بعد ما يخلص بيديك مدة 3 صلاحية، من شهر ل3 شهور، لو ما جددتوش في خلال الفترة دي بيلغيه. يراعى تقديم طلب تجديد الترخيص قبل انتهائه ب 30 يوم على الاقل لتفادي المخالفه وانتهاء مده اقامات العاملين. احنا طبعا احنا شغالين هنا، انا مصري مقيم على شركه كويتيه، فلو انا الشركه ما جددتش التراخيص دي، انا اقامتي كواحد من الناس اللي عاملين في الشركه هتتلغي، هروح بلدي كده، الشركه وقفت، يبقى انا هقعد اعمل ايه في الكويت؟ بيروحونا كده يعني. ده ككويت يا اخوانا، لاحظوا ان ده ككويت. هنا بيقول لا يجوز بأي حال من الأحوال تجديد إدخال أي تعديل على الترخيص الصادر إلا بعد الحصول مسبقا على موافقة، ده لو عايز تعمل تعديل. هنا برضو تزويد نسخة التراخيص، سواء عايز تعدل أو كذا كذا تديها له. لو مخالفة أي شروط من الطيران المدني بيختار صاحب الأمانة الاستيفاء إقصاء 3 شهور من تاريخ اختاره، ولا جاز لها أن تطلب إلغاء التراخيص. هنا الملاحظة دي حلوة، في أي مكان ما تلاقيها، لا يجوز لأي شخص بأي حال من الأحوال ممارسة نشاط النقل الجوي بما فيه نشاط السفر والسياحة ما لم يكن حاصلا على موافقة الإدارة العامة للطيران المدني ومرخصا له من قبل وزارة التجارة والصناعة اللي هي خاصة بالتراخيص بتاعة البلد هنا. وفي حال الإخلال بذلك سيتعرض من يخالف أحكام هذا المادة للمساءلة القانونية للمادة كذا كذا كذا. يعني ما فيش حد يقدر يفتح أي محل. ده أنت لو عايز تفتح كافي شوب أساسا ما تقدرش تفتحه إلا بترخيص في أي دولة من العالم. تمام. ده ببساطة شوية معلومات عن الترخيص في الكويت هنا مثلا. طب عايز أرخص في دولة تانية، هتتبع نفس الفكرة، هتروح تشوف المحل بتاعك مناسب ولا مش مناسب، هتطلع. سيبنا من الكلام ده كله بتاع الكويت، خلينا نشوف في أي دولة تانية. طيب أنا دلوقتي في مصر، إيه المطلوب مني؟ أشوف الهيئة التابعة ليا للتراخيص بتاعت المحلات التجارية. أنا عايز أرخص محل، هروح فين؟ تمام.
هتروح طبعا في مصر هيقول لك طلع سجل تجاري وبطاقه ضريبيه في الاول ومش عارف ايه، وبعد كده تشوف النشاط اللي انت عايز تاخده وايه المتطلبات. ما هو في ورق بيطلب منك، هيقول لك يعني مثلا عشان تطلع رخصه ضريبيه عايز منك المكان، عايز منك عقد للمكان اللي انت شغال فيه، او لو ملك يكون باسمك ويكون المدير مصري ويكون ليه شروط برضه، فانت بتتبعها وفي رسوم بتدفعها. طيب خلاص، خدنا المكان مثلا من مجلس المدينه او من البلديه او من سجل تجاري وعملنا سجل مش عارف ايه والكلام ده مثلا في مصر، ايا كان فين خدنا، هنطلع فين بعد كده؟ الكلام ده انا معايا محل كده انا هرخصه مزاوله نشاط، النشاط ايه؟ هرخصه شركه سياحه. طيب هيقول ممكن هو اللي هروح له بتاع البلديه او بتاع المجلس المدينه او ايا كان ايه، هيقول لي شروط السياحه. انت عندك محل مثلا، عندك محل مثلا كذا متر، عندك محل في المكان الفلاني كذا كذا، حسب الدوله بقى الشروط بتاعتهم المحلات دي تكون فين. تمام. هتقول له اه عندي، طب خلاص تمام، خد ده اطلع بيه مثلا على الطيران المدني. الطيران المدني انت كده عايز تطلع على الطيران المدني اللي في بلدك اللي في دولتك، انا عايز ارخص محل او عندي محل، جبت موافقه من المكان الفلاني، عايز موافقتكم عشان تدوني الترخيص اعمل بيه، افتح بيه شركه السياحه. تمام، هنيجي نعمل لك معاينه، هنيجي نشوف المكان ايه وضعه، ايه دنيته، مجهز صح ولا لا، ايا كان ايه شروطنا. واحد اتنين، ممكن يديك الشروط برضو، واحد اتنين تلاته المفروض تكون. طبعا بتاخدوا الاوراق معاك كلها انت طبعا، الموافقه بتاعت البلديه وبتاعت المكان اللي وزاره الزراعه والتجاره، او موافقه اماكن التراخيص كده، وبتروح بيها للطيران المدني عند واحد اتنين تلاته، خلاص اوكي، هنطلع لك حد يشوف المكان ويعاينه هل هو المكان المذكور ولا لا، او ايا كان، او قابل المواصفات ولا لا، ولا. تمام. هيقول لك واحد اتنين تلاته، طبعا الاساسي بتاعهم يكون حد متدرب، يكون عندك حد متدرب، شهاده الكورسات بتاعتهم تاخدهم معاه، المدير يكون معاه عنده شهاده خبره لمده 5 سنين مثلا. مثلا لو في تامين بتدفع للطيران المدني علشان لو لا قدر الله انت حابب تنصب عليهم مش هتنصب، يقول لك ادفع لي تامين باسم شركتك في حسابنا في البنك الفلاني مثلا، او شركه تامين خليها تكلمنا وتقول انك انت مأمن معاهم. ما اعرفش موضوع التامين ده هل ده لسه شغال ولا لا، ليه؟ لأنه التأمين ده كان بيتاخد علشان أنت لو أنت جيت آخر السنة في مبالغ مالية عليك تتاخد من التأمين ده. لو أنت بتتصدر تذاكر وما دفعتش أو ما حسبتش أول بأول، شهر بشهر، سنة بسنة، أيا كان، وعديت المبلغ اللي عندهم، يعني مثلا ياخدوا منك 200,000، خلينا نقول مثلا 20,000 دولار، مش هقول 200,000 جنيه مصري، ولا لأنه في مصر كان 200,000 تقريبا، بس ترخيص الشركة نفسه على ما أعتقد ما أعرفش بيوصل إزاي 2 مليون في مصر أو بيعها. يعني انا نزلت مصر بصراحه اتجنيت اصلا، ما لقيتش اصلا تراخيص لشركات السياحه. ايا كان، ايا كان ايه اللي بيحصل، المهم طيران الياتا حاليا عشان تضمن حقها، يعني كان الاول نظام تامين. التامين ده ازاي؟ بدفع مبلغ تاميني مثلا مقدره 20,000 دولار للطيران، دول ما باخدهمش، انا بسويهم اول باول. المبلغ كل ما يقل عن 20,000 دولار والاقي نفسي ان انا صدرت، يعني صدرت ب 18,000 دولار، دول لازم احطهم في البي اس بي عشان يغطوا ال 20 اللي عندي قبل كده. يعني ما اوصلش ل 20 ابدا، لان لو وصلت 20 هيقفل لي اللينك عليا، مش هقدر اصدر تذاكر. فلازم على مدار السنه، على مدار الشهر، المهم ما يعديش عليك يوم وانت حسابك اقل من 20,000 دولار في الطيران المدني، يعني تحسبهم اول باول، كل ما ينزل مبلغك تحط غيره. انت صدرت تذاكر ب 1000 دولار الشهر ده، حط ال 1000 دولار اخر الشهر. صدرت ب 5000 دولار، حط ال 5000 دولار، عشان يجي كل سنه من سنه للسنه يلاقي ال 20000 دولار بتاعتك اللي انت حاطط تامين مش ناقصه دولار، لانه لو ناقصه الدولار هيكفي لك البي اس بي، لانه ما يضمنش انت ممكن يفتح لك بعد ال 20000 دولار التامين اللي عنده صدرت بيها تذاكر وما دفعتهاش، يروح عامل لك ايه؟ يروح لاغي لك اصلا اللينك. طب لو ما لغاهوش، طب ما انت ممكن تصدر بمليون دولار وما تديهوش بعد كده، يبقى ايه؟ يخش معاك في محاكم واقسام وقصص. لا، دي فكرة التأمين. لكن حاليا اللي أحسن من التأمين بقى، وعلى ما أعتقد إنه ممكن يتلغي التأمين، بس التأمين غير مصاريف إنشاء أو أخذ الرخصة أو إنشاء محل أو إنشاء الشركة. دي مصاريف إدارية غير التأمين. التأمين يتلغي بس المصاريف نفسها ثابتة، 100 دولار 200. يعني هنا مثلا بياخدوا 300 دولار بس عشان يطلعوا يفتشوا عليك، لسه التراخيص نفسها وفلوس التراخيص نفسها وتجديدها، كل ما تجديدها بتدفع عليها فلوس. ايه المبالغ بالظبط دي؟ انت بتسأل، تنزل تتعب انت وتنزل عندك، لكن كل دولة وليها ظروفها. طيب لو ما فيش تأمين ايه اللي بيحصل دلوقتي؟ عندنا الايزي باي. الايزي باي ده عبارة عن حساب بيبقى في البي اس بي لينك بتاعك، في في البورتر كاستمر بتاعتك. ده عباره عن مبلغ مالي بتدفعه في البنك عندك انت. المحاسب بتاعك عنده حسابات الياتا او بيتواصل معاهم ايا كان دي شغلته. بيعمل ايه؟ بيقول مثلا انا عندي مثلا 10,000 دولار في حسابي، بيعمل بيهم اكونت اللي هو بيديهولك تصدر بيه من الاخر. يعني الايزي باي نمبر اللي بيديهولك ده عباره عن اكونت، عباره عن محفظه محطوطه عندك في السيستم، وانت بتحول اول باول للبنك بتاع الاياتا
البنوك المعتمده للإياتا طبعا، وبعدين تيجي تنزلهم على السيستم اللي هو ايه البي اس بي ده والإياتا بورتال ده مش محتاج اي تذكره انت كده انت بتحاسب اول باول. تصدر التذكره بيخصم من حسابك، تصدر التذكره بيخصم من حسابك، فممكن ما يحتاجش تامين. والله اعلم برضه، عشان الايزي باي ده لسه ملوش كام سنه نازل، فما اعرفش، ما سالتش بعديها ايه الوضع يعني. تمام. ده باختصار كل حاجه عن بدايه فتح الشركه اللي هو على قد معرفتي. طيب ده نظام، ده احنا فتحنا الشركه خلاص ورخص وتراخيص والكلام ده. طيب الحساب هيكون ازاي؟ ال- لحظه بس. طيب نظام المحاسبه هيكون ازاي؟ نظام المحاسبه، انت بنحاسب، احنا قلنا الايزي بي، الايزي باي ده طريقه دفع في السيستم. كانت الاول كاش، اللي هو الكاش ده بيخصمه لان انا ليا رصيد كان عنده التامين، فكان بيخصم من التامين لحد ما عوضه تاني او سدده تاني. لكن دلوقتي قال لك اول باول تاخد اللي هي الايزي باي. الايزي باي دي طريقه دفع عالميه، وكمان في منها كروت اصلا ايزي باي غير الايزي باي الاكونت ده اللي احنا بنعمله، دي شركه عالميه اصلا. تمام. ونظام عالمي، نظام دفع عالمي. تمام. الايزي باي ده او لو طريقه المحاسبه بتاعتي بتكون ازاي، بتكون عن طريق الاياتا بورتال بتاعي كاستمر. نظام المحاسبه بيكون خصم اول باول من حسابي. الاياتا بورتال عليه حساب اسمه حاجه اسمها ايزي باي اكونت، بيتعمل لك اكونت بي، انت بتروح تدفع زي ما قلنا بتدفع في بنك، وتيجي المبلغ اللي في البنك ده بترفعه على تاخده سكان وترفعه على الموقع بتاع الياتا بورتال، الويب سايت او اليوزر بتاعك بتاع شركتك على الياتا بورتال، وتقول لهم انا عندي دفعت $50,000 $10,000 النهارده ليكم، اعملوا لي بيهم اكونت مثلا، او اعملوا لي مثلا بجزء منهم $10,000 بس بدل ال 50، 10 في 10 في 10، كل ما تخلص ال 10 عايز اعمل اكونت، بس انا في رصيد عندي مازال معاكم. تمام. بيتاكدوا من المحاسبه بتاع، مش هوب يوم يومين او ساعه ساعتين بينزلهم لك في حسابك انت في الاياتا بورتال نفسه. بعد كده بتاخد واحده واحده تعمل لك ايزي باي. الايزي باي ده مش ثابت الرقم، كل شهرين، كل 3 شهور سوري بيتغير صلاحيته، من يوم ل3 شهور، فكل 3 شهور هتلاقي المحاسب يبعت لك ايزي باي جديد. يعني احنا شغالين من واحد لحد دلوقتي لسه الايزي باي الجديد ما خلصش معانا. لشهر 4 كان صالح لشهر 4. احنا 27/4 النهارده، لسه مصدر بيه النهارده عادي ما فيش مشكله. ممكن يخلص في نص 4، الله اعلم بقى ايه بيشتغل بيحسبوها ازاي. بس هو هيجي المحاسب لما يلاقي ده انتهى بيتبعت له رساله على الايزي باي ده، على الياتا بورتال كاستمر، يقول له الايزي باي بتاعك انتهى النهارده جدده. بيطلب منهم حساب جديد، او هو بيعمل على السيستم ازاي ما اعرفش برضه، عشان انا ما اشتغلتش في البي اس بي قوي. تمام. فانت بتعمله ايه؟ بياخد هو مبلغ، بيحدد $10,000 $20 $1000 تاني، وبيعمل بيهم اكونت ايزي باي من جديد تاني غير القديم. وانت بيديهولك انت كموظف تصدر بيه تحطه يخصم على طول منك من حسابك اللي في الايزي باي ده. تمام. ده نظام الدفع. طيب الياتا بورتال دي ايه فايدتها برضو؟ بتحاسبني ازاي او بتشتغل ازاي؟ الياتا بورتال دي من الطيران المدني طبعا، وكل شركه لها اليوزر بتاعها، ولازم تعمل لك يوزر عليه، مش بارادتك، ده لازم يوزر عليه عشان تتابع الريفندات. عندك ريفند بيرجع لك في حسابك تاني، عندك دي بتجي لك من عميل هتلاقيه في البي اس بي، عندك في تذاكر ما بترجعش على البي يعني بعض الطيران يقول لك اعملها مانوال على البي اس بي، يعني تدخل البيانات مانوال بايدك انت على البي اس بي، مش اوتوماتيك ريفاند، مش تعملها ريفاند من على سيستم اماديس ولا سيبر ولا كذا عندك، لا. تمام. ترجعها. عميل ده موظف جاله ديبت غلط في رئيسي غلط في كذا، بيجي بيبعت لك، بيقسم عليك اول باول طبعا زي ما قلنا تذاكرك. ليه فوائد كتير طبعا، المحاسب عارفها اكتر مني، بس احنا شغلنا كموظفين سياحه ده اللي بيحصل. تمام. بتشوف عليه فايدتك اللي جات لك، بتشوف كذا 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 كذا. طيب دي بالنسبه للاياتا بورتال. ديتا بورصة طبعا فيها كل ما يخص شركتك، مش بس تذاكر، فيها حاجات تانية زي ريفندات ما مثلا اللي بترجع لك في حسابك، او الديبيتات. في خطابات مثلا في خطابات من الإياتا، خطابات تقول لك مثلا غير طريقة الدفع مثلا الشهر الجاي، خد بالك ده مثلا في كذا في كذا. دي كلها ممكن يقول لك اللينك بتاعك نفسه هيفصل، او اللينك بتاعك التارجت بتاعك مع شركة كذا مثلا نزل الارض، شركة كذا بتحذرك، ممكن يبعت لك الطيران المدني عن طريق البي اس بي ده مسج
تمام. طيب بالنسبه برضو معلش هدخل في نقطه برضو الحته دي، عشان انا بصراحه انا افتكرتها انا وشغال انا وبشرح في حته حد سأل عليها، اللي هو ازاي اتعامل او اتواصل مع الطيران عشان يبعت لي الاشعارات بتاعته اول باول. هو كل الفكره انه السوبرفايزر اللي عندك او مدير السياحه بتاعك هو اللي بيعمل ده، هو اللي بيتواصل معاه. هو مدير السياحة ايه فايدته؟ ما هو فايدته ان هو توصل الاخبار عنده اول باول، وتلاقي حل عنده، وتلاقي حاجات كتير. مشكلة يحلها لك في سيستم، طيران مش راضي يرجع لك فلوس، في مشكلة معاك مع الطيران، هو اللي يتدخل، لان هو اللي في الوش مع الطيران. ازاي ان هو المفروض بيروح او يتعامل مع الطيران دايما، او لما بيجي احد عندك المكتب بيسالك فين المدير، ما بيسالكش فين الموظف. اي نعم بيسال عن الموظفين مساء الخير مثلا النور، بس لو في اتفاقيات في اي حاجه تخص الشغل بيتكلم مع المدير، ما بيتكلمش معاك انت كموظف يعني. تمام. انت كموظف بيسلم عليك بيديك كارته بتاع مش عارف ايه، طب ده احنا عندنا اوفر كلمنا كده يعني مثلا. لكن الحاجات التانية بيتكلم فيها مع المدير. فالمدير المسؤول هم حاجتين: يا المدير المسؤول هيبعت لك ايميلات اول باول، تحت هتلاقي سبسكرايب فيها في الايميل نفسه، تعمل سبسكرايب وهتدخل ايميلك كده اي اشعار من الطيران هيوصل لك. يا اما انت بصنعة لطافة كده وبخفة هتتصل بالطيران: الو المكتب اللي طبعا اللي في دولتك، مساء الخير مساء النور، انا فلان الفلاني من شركة كذا، اهلا يا فندم اهلا بحضرتك. طيب حضرتك بس انا عايز اعرف الاشعارات بتاعتكم، او تحطني في جروبات بتاعتكم اللي نيوز ليترز، تمام، اللي بتوصلنا اول باول، او الاشعارات اللي بتوصلنا، او الخطابات او الخصومات او ايا كان. هيفيدك. هيقول لك يا فندم طب ابعت ايميل لكذا كذا، ده السيلز بتاعنا، ابعت ايميل للسيلز، طب ادخل على الويب سايت كذا واعمل سبسكرايب مثلا، بالشكل ده. في الطريقتين دول، غير كده مش توصل لحاجه يعني. ما يعني انا بشوف ناس كتير بصراحه هو سؤال حلو، لانه في ناس كتير بصراحه حد عنده اشعارات مصر الطيران اخوانا، حد عنده مش عارف حد عنده. طب ليه؟ طب ما انا عندي الايميل بتاع الرسمي بتاع الشركه، انا ابعت للطيران او الطيران نفسه بيبعت لنا كسوبرفايزر بتاع. بس مع احترامي للناس كلها، وللاسف الشديد انه في ناس شغاله بالبركه في المجال بقى. انا اسف في الكلمه يعني. يعني في ناس شغاله بالبركه في مجالنا، يعني ممكن يكون مدير سياحه اصلا ولا يفقه شيء. بامانه بجد يعني، انا مش عايز اشكر في نفسي يعني قدام الناس دي ولا بتاع، بس بامانه مدير سياحه في مصر اخره بس ان هو لا مؤاخذه علاقات عامه، بس بامانه كسيستم كشغل كاداره ما يفهمش اي حاجه. لولا العلاقات العامه الشركه بتاعته تقف، لانه لا ليه تعامل مع طيران، ولا بيجيب دي خصومات، ولا بيعرف يجيب حاجه، ولا ما مدير السياحه ده شغلته ان هو يجيب. احنا عندنا مدير السياحه الحمد لله في الشركه، يعني راجل مش مقصر في حاجه. راجل بيجيب عروض، بيدور على الشركات اللي حوالينا زمايلنا شركاء المجال، بيدور عندهم عروض، عندكم بلوكات، عندكم بيجيب كل يوم والتاني يبعت لنا عروض، بيعمل عروض شغال. بيتعامل مع الطيران لو في مشكله بيحلها مع الطيران نفسه. لو انا مثلا بعت ايميل للطيران وما ردش عليا بكلمه كذا كذا، عنده ارقام تليفونات، خد الرقم ده، خد كلمه. عندي مش عارف كلم الرقم ده، طب ابعت ايميل للرقم، طب ابعت لي يعني انا النهارده لسه في مشكله كانت قدامي، تمام، على منصه بالسلامه، يمكن حد يعرفها اللي في الكويت اكيد عارفها. فالمهم انا بعت ايميل عايز اعرف كام المبلغ اللي هيرجع، انا عايز ارجع. فما بينش ما فيش استرجاع اصلا على السيستم بتاعهم عندنا، اصلا ما نقدرش نعمل عن طريقهم. بقى لي 3 ايام بعت، والعميل مجنني وعايز يعرف قلت له ما اعرفش، والعميل مش مصدق ان انا ما وصليش ايميل لسه منهم. فرحت بعت ايميل، اول ما بعت ايميل المدير برضه بيتابع، ما هو المتابعه بتاعته برضه بتخليك انت ايه، في حد معاك مهتم، يعني في ناس في ظهرك يعني ايه، شغال حلو، الله ينور عليك شغلك تمام. الراجل بيتصل بيا قال لي انت بعت ايميل تاني النهارده، ده الايميل التالت او الرابع ده لسه ما ردوش عليك، طب خد الرقم ده، او اقول لك اديني انا الرقم الحيز اللي عندك، اديني التفاصيل كذا كذا وانا هكلمه. اديت له التفاصيل الراجل وكلمه تمام التمام وزي الفل ومية مية. ده مدير السياحة. بس في مصر بقى مديرين سياحة ما شاء الله يعني قاعدين بروطات، يعني سوري يعني أنا آسف يعني، بس مش كله طبعا، وفي كل مجال في كده وفي كده. بس معلش اشتغلوا يعني، يعملوا يعني أنا كنت في الغردقة وبحاول بتكلمهم مكالمة. أنا كنت في الغردقة، اشتغلت السنة اللي فاتت دي في الغردقة لما نزلت قبل كورونا أصلا. كنت مسؤول التيكتنج طبعا في الشركة اللي اشتغلت فيها، تمام، وشغلت السيستم وتمام وحلو وزي الفل ومية مية. حلو. بس كنت بتعامل مع المسؤولين، يعني اللي هو ايه، المسؤول الطيران او مدير المبيعات، كنت انا اللي جبتهم. يعني انا اللي يعني ما كانوش ما يعرفوش الشركه اصلا،
تمام، لانه الشركه ما كانش شغال فيها اماديوس، ما كانش شغال فيها طيران اصلا، الشركه كانت شغاله داخلي بس. فلما كده انا اللي بدات اوصل بقى، وصلت الاماديوس الاول، نزلت اماديوس عندي. بعد ما نزلت اماديوس عشان اكتب الطيران، اتكلم مع ده واتكلم، بعد كده اجيب ارقامهم من على من على اماديوس، ما في ارقام مش معمول لها ابديت، في زمايل ادوني ارقام مثلا، في ده اداني رقم، في صاحب الشركه مثلا يعرف حد كان بيتعامل معاه في شركه طيران معينه منهم مثلا، كنا بناخد منه تذاكر دايركت، خد كلمه، مش عارف انا اجيب طيران العربيه من على النت، فلاي ناس مش فانا كنت بتكلم معاهم، وكل حاجه كانت مجرد بس يعني. عندي الجزيره دي احمد، استاذ احمد الله يبارك له بصراحه، يعني الراجل كتر خيره، مجرد بس ما عملت كونتراكت معاه وبعت له الايميل وكذا، خد رقمي طبعا وارقام اللي في الشركه على الواتساب 24 ساعه، اي رولز جديده تيجي، اي بتاع، اي كونديشن، اي رولز، اي بتاع بيجي بيبعتوا لي دايركت على الواتس، وغير كده على الايميلات برضه. بس على الواتس جاب لي الايميل اسرع، الواتس في ايدك والتليفون في ايدك، اليمين ممكن ما تشوفوش احيانا مع الضغط، لكن الموبايل ممكن حد بعت لك حاجه شوف دي مثلا، وتلاقي حد من شركه تانية بعت لك. يعني احنا عندنا جروبات واتس معظمها هنا شغاله حاليا، وبيتبعت على الايميل برضه، بس الواتس انت في ايدك بسرعه بتشوفه، وفي اسرع وقت بتشوفه، غير الايميل، من الايميل محتاج وقت لوحده فاضي خالص، لكن الموبايل ممكن تبص فيه انت وشغال، والايميل برضه ممكن تبص فيه. بس ايا كان يعني، كنت بتابع معاهم، لو في عندكم عروض ابعتيها له. فعلا كانوا بيبعتوا لي لو في داخلي، لو في كذا، هو طيران النيل، لو في داخلي، لو في مش عارف ايه، لو في كذا. يعني هو الراجل كان بيبعت لي العروض بتاعه الكويت ودبي طبعا، عشان هم كانت تروح الكويت ودبي الطياره عن طريق دبي، الكويت ترانزيت الجزيره. تمام، وكان بيبعت لي العروض اللي تيجي لمصر وتيجي لهنا وتروح هنا، وقطر كان بيبعت كل العروض اللي عنده الراجل. طيران النيل كان اي حاجه دوميستيك كان بيبعتها للراجل. تمام، فالمهم يعني ايه، المدير المفروض يتعامل بالشكل ده. طيب ما علينا احنا، بس انا حته دخلنا فيها قلت احكي لكم شويه عنها. طيب خلينا ايه تاني بقى ندخل فيه، بتكسب ازاي؟ انا صاحب شركه هكسب ازاي؟ بصوا بقى، كمكسب كمكسب ليك انت كصاحب شركه، مش بس بتعتمد على ال 3 4 دولار ولا 5 دولار اللي بتاخدها من العميل. كصاحب شركه بتعتمد على حاجات كتير، في بروفيت من الطيران، في بروفيت من السيستم نفسه، تمام، والبروفيت من عميل. ثلاثة دول اللي انا اعرفهم من واقع، يعني من واقع معرفتي الضئيلة بالحتة دي بتاعت المكسب يعني الربح. اولا، السيستم نفسه اماديوس جديد سيبر، كل ما تصدر عليه كل ما بيديك بنفيتس فايدة، كل ما بيديك ارباح، كل ما بيديك على كل سيجمنت مبلغ. بس لازم انت كشركة جديدة تعمل 1000 سيجمنت مع زي خلينا في اماديوس، لانه انا طبعا انا اكتفت السيستم خلاص على اماديس، وكنت داخل على البي اس بي كمان، بس انا ما كملتش، جت كورونا والدنيا قفلت، كنت هكمل على البي اس بي واعرف كل حاجه فيه، بس انا اشتغلت عليه بسيط يعني، البي اس بي مش قوي. المهم، اماديوس مثلا قال لي هنديك تارجت، هنديك ربح وكده. انا سالتهم هناك في مصر، طب انتوا مثلا، طب هتعمل ازاي؟ انا كلمت بسيبر واماديوس بصراحه، ما رضيتش اكلم جاليليو، كلمت سيبر واماديوس. فسيبر قال لي لا، ده انت بتدفع مبلغ كذا عشان تشغل الشاشه عندك، تعمل كذا كذا، هم تقريبا نفس المبلغ او نفس الشروط اللي هتتعمل، تمام، عشان اشغل السيستم، وليا موظفين في السنه اروح ادربهم. بس ايه الشروط بقى؟ ان انا احقق 1000 سيجمنت على الاقل، علشان ده في اماديوس. سيبر ما قاليش الحته دي، بس سيبر قال لي كام التكلفه عشان اشغل السيستم بتاعهم، وايه المطلوب. طبعا ورق برضو بتراخيص وشركه، ترخيص الإياتا بتاعك، وترخيص المحل، وبطاقه ضريبيه، وسجل، ده الكلام ده في مصر، وسجل تجاري والكلام ده. فالمهم قال لي عشان، فانا سالته قلت له طب انا دلوقتي انا هحجز معاك، كل كام سيجمنت هتعاملني عليهم، او هتعاملني ازاي، الربح اللي هناخده، المكسب اللي هاخده منك؟ قال لي انت بس حقق 1000 سيجمنت في السنه، لمده من دلوقتي لمده سنه، تمام، وليك اتنين هيتضربوا ببلاش، وي والكلام ده. طيب بعد ال 1000 سيجمنت، قال لي بتاخد 3 دولار على كل سيجمنت، من دولار ل 3 دولار، يعني مش ثابته ما. بس دي ما اعرفش بيحسبوها مثلا يعني اللي رايح من الشرق الاوسط لاوروبا، ومن رايح من الشرق الاوسط لاسيا، ولا من اسيا لامريكا، ولا كل سيجمنت بيختلف سعره، ولا هو هيكون مبلغ ثابت حسب مبيعاتك، دي ما اعرفهاش. بس المهم تحقق 1000 سيجمنت الاول ده كتارجت ليك، وبعدين هتبدا كل سيجمنت تصدر وتاخد عليه فلوس، انت بتاخد من العميل ومن السيستم نفسه. خلصنا دي حته السيستم، مش هتكلم فيها تاني. طب الطيران انا هستفاد منه ازاي؟ الطيران بقى، دي حته الطيران دي لعبه يعني، في شركات بتتضرب فيها ضرب، او في ناس بتوقف بسبب بسبب انها مش فاهمه الشركات بتعمل ليه كده. هقول لكم انا، احيانا نسبه 75% 80% بتيجي تلاقي عندك انت في السيستم تذكره مثلا ب 500 دولار،
انا مش عارف ما يعادل كام بكل عمله، بس انا بتكلم بالارقام دي عشان ايه تبقى الامور واضحه يعني. كل دوله هتختلف طبعا، ال $500 دي هتطلع بكام، بس وليكن تذكره، اي تذكره سماء دوبستيك انترناشونال، اي بتاع تذكره لقيتها عندك وان واي راوند تريب ايا كان ب $500 النت بتاعها. لما يجي لك عميل يقول لك ده انا لاقيها بره ب $400، تفتكر الفرق ده في الكلاس مش معقول؟ $100 مثلا في الكلاس ما بيفرقش، 20 $30 $50 بس، $100 $200 في الكلاس هيفرق؟ لا ما فيش. ممكن تلاقيه اصلا تشيبر، ارخص كلاس عندك، وانت عارف ان هو الزولو كلاس على الكويتيه اهو، يلا رايح كويت دبي الكويت مثلا ب $65 رايح جاي، وليكن خلينا نتكلم بالكويتي $65. لما يجي حد يقول لي واخدها ب $30 والله ويقسم ويحلف واديني زي ما خدتها، اقول له يا عم ماشي. طبعا انا بقى مش انا بعرف، لا ده انت لازم تقنع العميل انه السعر ده لو انت واخده من امبارح يتغير عادي مفيش مشكله، بس انا يعني تفهم العميل برضه، انا واثق في كلامك يا عم مش مكاتبك، بس انا حاليا عندي السعر كذا، ده اللي بيحصل. بس لما يروح العميل ويطلع ويروح يجيبها بنفس السعر تاني من نفس الشركه انت تتجن. بس لما تعرف اللي فيها ما تتجنش. ليه بقى هو بيعمل كده؟ يعني انت عندك ب 65 وهو عنده ب 30 $40. ليه بقى؟ ارد على التليفون وهي اقول له كل معلش. نيجي بقى يا شباب، معلش انا اتاخرت عليكم يعني، انا نسيت بصراحه كنا بنتكلم في اخر حته، بس هنيجي للربح من الطيران او المكسب من الطيران. تمام. اتكلمنا في حته الخطابات والكلام ده، وازاي تجيب الخطابات من الطيران، او تعرف الاشعارات اللي بتيجي اول باول او الخصومات او حلو. نشوف المكسب اللي انت بتكسب. شفنا المكسب اللي انت بتكسبه، اولا بتكسب من السيستم، وكل سيستم على حسب. وبعد ما تعمل التارجت مع السيستم قلنا هتاخد مبلغ منهم على كل حيز تحيزه وبالطريقه دي. طيب ايه اللي بكسب من ايه تاني من الطيران بقى؟ ازاي بكسب من الطيران يا اخوانا؟ الطيران قلنا ان ال ال كنا بنتكلم في حته انه واحد شاف تذكره رايح جاي ب 65 عندك وبره ب 30 $40 بالشكل ده. شو سوري انا انا اتلخبطت. هنتكلم ازاي وصل للسعر ده، او ازاي انت تتجنن، ازاي هو عايز يخسر يخسر، يبيعها بخساره عشان ايه؟ بس عشان يوصل للتارجت. السعر اللي هو بيديهوله ده حرق اسعار، يعني هو بيضرب السوق من ناحيه، بيفهم الناس ان هو ارخص من ناحيه تانية. هو اصلا عايز يعمل كده عشان عنده خطه في دماغه. ايه الخطه بقى؟ طيران زي الكويتيه مثلا، زي القطريه، زي هو رايح دبي مثلا، خلينا ناخد دبي. الاماراتيه مثلا مديا للبني ادم اللي عايز يبيع التذكره ده اقل من سعر السيستم اللي عندك. تمام. آه يعني تارجت معين يحققه عشان يبدا ياخد خصم. مثلا قالوا له مثلا انت حقق تارجت في السنه وليكن $10,000. خلينا في الصغيره خالص، 1000 $. مثلا هو على حسب كل طيرانك طالب كام، ومش بالظبط ومش بالارقام. طبعا انت بتتعامل مهمه مدير السياحه برضو هيتعامل مع شركات الطيران. طب انا لو عايز اخد منك اوبريتور كود، تور كود، اللي هو اكواد الخصم اللي احنا بننزلها على السيستم عشان ناخد خصم 10%، 30%، 5%، مثلا $5، $10 على كل حاجز، $20 على كل سيجمنت. بكل شركه وهتحاسبك بزي ما تحاسبك يعني. بس المهم ان هو وصل للسعر، هي يعني بيبيع ليه بالرخيص عشان حاجه ان هو الطيران زي ما قلنا مديله تارجت. تمام. يعملوا ايه اللي التارجت اللي يعملوا؟ عايزينه يبيع مبيعات على الطيران اللي هو باعوا لك رخيص. طبعا الاماراتيه مثلا باع لك رخيص ب 35 بدل 65 او 40 بدل 65، بايع للعميل سوري. طالب منه تارجت الطيران يبيع ب $1000 في السنه دي، عشان يديله ايه؟ خصم 20% 30% في الاخر، فيروح يبيع بخساره. بس بيبيع بخساره بعدل. ازاي بعدل؟ جاء في شهر 11 12 وخلاص باقي شهر وخلاص تخلص السنه، او شهر ونص، شهرين، من 11 ل 12 شهر مثلا، او لو من اول الشهر لاخر الشهر شهرين كده، اخر 10 اول ايا كان، باقي له شهر شهر ونص وحاجه. والمفروض التارجت، بس التارجت ناقص مثلا منه $200 300 من $1000 دول. هو يروح عامل ايه؟ يعمل عروض. يلا تعالى لدبي التذكره ب $50 ب $20 رايح جاي، بايا كان وات ايفر يعني. بس دي عشان $5 اللي هتنزل دي هو بايع بيها، وبايع $5 اللي خسرها او $10 اللي خسرها في السيجمنت او الدينار او ايا كان. عارف نفسه لو في خلال الشهر ده حقق التارجت هيجي له 25% خصم. هيجي السنه الجديده
لما يجي من 1/1/2021 مثلا 22 مثلا، لما يجي يبيع عارف نفسه هيخسر 100 دولار 200 دولار، بس لما يجي يبيع هيلاقي 25%، يعني على كل 100 دولار هو كسبان 25 دولار، يعني على كل خمس ست تذاكر هيبيعهم مثلا هيكسب ال 100 دولار اللي خسرها بالشكل ده. فهو عشان ايه بقى؟ عشان الطيران بيديك حاجه اسمها بينيفيتس، تركود سوري، خصم، بيديك خصم من الاخر، بس ليه تارجت، يعني زي ما السيستم ليه 1000 سيجمنت تصدرهم له في السنه على اي طيران مش مشكله مش تفرق، وبعدين يديك فايده على كل سيجمنت من دولار ل 3 دولار. الطيران برضو بيديك فايده بس ليه تارجت معين تحققه، يعني احنا كانت طالبه مننا 6000 دولار دينار في السنه القطريه مثلا على سبيل المثال عشان تدينا في خصم في الاخر، وفعلا ادتنا الخصم بعد ما حققنا المبيعات، لان احنا 8 افرع في الكويت. يعني لو ركزنا على طيران واحد بس مبيعات في الثمان افرع بتاعنا دول يا اخوانا هنعمل تارجت، احلى تارجت احنا كمان يعني. تمام، بس للاسف يعني مش بتتظبط لانه احنا في كل منطقه وليها مستوى معين في الاماكن اللي احنا شغالين فيها يعني. ففي ناس بتحب القطريه ما تحبش الاتحاد، في ناس بتحب في فرع بيصدر طيرانه كله على الاتحاد بس برضه مش موصل للتارجت بتاعه في السنه، عايز حد يساعده عشان نيجي نساعده نبص ان احنا المنطقه اللي احنا فيها مثلا الاتحاد ما حدش عايزها وليكن مثلا. بس المهم انه التارجت ده بيديك الطيران يقول لك مثلا القطريه كان عايزين 6000 دينار مبيعات مننا في السنه عشان يدينا للسنه الجديده، تمام، اللي هي السيزون الجديد يعني، تمام، خصم مثلا 10%، خصم 20%. احنا كنا نصدر تصدير على، كان عندنا العمانيه والخليجيه والقطريه والتركيه، الاربعه دول. الاربعه دول يا اخوانا كان عندنا احلى مبيعات عليهم لما كان قبل الكورونا بقى، لحد 2019 2020 كان لسه كان ما زال موجود قبل ما امشي، يعني السنتين اللي فاتوا كان ما زال التركود موجود بتاع العمانيه عندنا بالخصم. نيجي نبص برضه غير كده بيديك وزن زياده، يعني مثلا كان 30 كيلو لاسطنبول، التركيه لما كنا نعمل كان بالتركود ده كان بيدينا 40 كيلو وبينزلنا في النسبه. لذلك الناس كانت تسال بره، احنا كنا ندي بسعر النت بقى، ما احنا في عندنا 5 دينار 10 دينار 20 دينار فايده، كنا بنبيع بسعر النت اللي احنا شايفينه، ولو راح بره هيلاقيه زي الدينار دينارين مثلا العموله بتاعت المكاتب، فهيجي ياخدوا منك برضه، ما دي فايده بتبقى لك انت بقى، على الاقل انه سعرك سعر، وبنبيع بنفس سعر النت التركيه بقى، خلاص هو نفس السعر اصلا على الاونلاين عندك، خلاص خلصت على الاونلاين التركيه، طبعا مش المواقع التانيه الارخص منك. تمام. فدي فايدتك من القطريه، من الطيران نفسه. الطيران بيديك فايده، خلاصه الكلام ده كله يا اخوانا اللي انا عمال اعيد وازيد فيه برضو، انا اتلخبطت ولخبطتكم سوري، في خلاصه الكلام انه الفايده اللي بتجي لك من الطيران بيتفق معاك على مبلغ معين في السنه تحجز له بيه، طبعا هو بتوتال التيكت، مش هحسب لك، او بالضرايب، ايا كان هيديك ازاي برضه هتعرف منه. هيقول لك بالتوتال الضرايب بتاع التيكت من غير التوتال المفروض تحقق لي تارجت مثلا 1000 دولار 2000 دولار 10 ايا كان في السنه كام، بعد ما تحقق هديك نسبه كذا مثلا من المبيع. وبرضه على فكره المدير السياحي بتاعك لو ناصح قوي يعرف ان كل حاجه فيها فصل في الدنيا، سوري في الكلمه يعني، لا طب ما بدل ما اخليها 20 طب ما انا اخليها 30% مثلا كده. احنا بنعمل كده مع الطيران اصلا. تمام. فبعد ما تصدر له التذاكر دي في خلال السنه بالمبلغ ده، بيديك السنه الجديده او السيزون الجديد بيديك التور كود بتاعك، بيقول لك عندك خصم خاص، طبعا هو بيظبطه في الطيران عنده بحيث انت تدخله على السيستم، معروف انه ده تبع شركه فلان، بيديك الخصم على طول اقل من السوق اصلا او اقل من سعر النت اللي انت بتشوفه. غير كده في فوائد مثلا تلغي مجاني، تغير مجاني، في فوائد للتور كود ده برضه انك انت بيجيب لك وزن زياده 10 كيلو على الاقل مثلا. في طيران ما بيديش وزن مش مشكله، بس في طيران يديك وزن. التغيير كانت تركيا التغيير والالغاء مجاني، وبرضه بتاخد الكوميشن من العميل لو عايز تغير له، ومفيش ديفرنس فير بتاخد كوميشن منه برضه، وحتى لو في ديفرنس فير هتاخد منه كوميشن. لو عايز يلغي انت الكسبان برضه، هتقول هتخصم عليك كذا، وانت مش هتخصم على من الطيران مش هيخصم عليك حاجه، وتقدر تلغيها براحتك. كل دي فوائد ليك، دي المكسب بتاعك، ده المكسب الحقيقي. ولا تقول لي 5 دينار من العميل ولا 5 دولار من العميل، العميل عمره ما هيوصلك للمكسب اللي هو الملايين والمليارات والمبالغ الكبيره، لا الطيران هو اللي هيوصلك، والسيستم هو اللي هيوصلك. تمام. فدي فكره فكره التصدير وفكره المكسب بتاعك. الإياتا بيحاسبك ازاي؟ زي ما قلنا برضو بيحاسبك عن طريق البي اس بي، انت بتعمل الفلوس وبتحط فلوس فيه بتاع كذا، بيعمل لك حساب بيخصم منك اول باول. دي كل الفكرة. تمام. وطبعا انا لخبطتكم، انا ممكن اعيد الفيديو تاني اصلا يعني، بس ايا كان شكرا ليكم وشكرا يعني، وتحت امركم برضو، اللي عايز اي حاجه يا اخوانا يكتب لي زي كده، ولو استفدتوا قولوا لي استفدنا من اللخبه، انا صدعت بامانه من كتر الكلام اصلا، فعشان كده كنت بتكلم بسرعه في اخر دقيقتين دول اللي فاتوا دول.
يعني شكرا لكم واشوفكم على خير ان شاء الله في حلقة جديدة.